السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد خاص بالفضاء في الرياضيات المستوى الرابع. ستجدون في هذا الفيديو التمارين الموجودة في صفحة 11 من الكتاب المدرسي. التمارين خاصة بالدرس الأول، العمليات الحسابية في نطاق الأعداد من 0 إلى 9999. الأهداف ديال هذا الدرس أن يوظف التلميذ التقنية الاعتيادية لكل من الجمع والطرح والضرب في نطاق الأعداد من 0 إلى 9999، كذلك أن يتوصل إلى الأرقام الناقصة في عملية الجمع أو الضرب أو الطرح. لنفهم ونطبق. يحب علي اللعب بالأرقام. لنساعده على إنجاز المطلوب باستخدام الأرقام 1 2 3 4. هما هادو اللي كاينين. سنساعده على الحصول على أصغر عدد مكون من 1 2 3 هو كالتالي. إذا سيقارن هذه الأعداد. إذا باش نقارنهم بما أنه عدد مكون من 4 الأرقام، إذا سنقارن رقم الآلاف. إذا 1 1 1، وبالتالي عندنا رقم الآلاف متساويين. سنقارن رقم المئات، هنا 2 هنا 4 وهنا 2، بالتالي 4 كبيرة مقارنة. إذا سنحذف هذا الرقم. عندي 2 هنا و2 هنا، إذا متساويين. هنا سننتقل إلى رقم العشرات، هنا 4 وهنا 3 أصغر من 4، وبالتالي هذا هو العدد الأصغر. إذا هذا هو العدد الأصغر، هو اللي رانا دورنا عليه. أكبر عدد. إذا للحصول على أكبر عدد خصو يكون عنده رقم الآلاف أكبر. إذا عندنا 4 4 2 أصغر، نحذفوا هذا العدد. سنقارن بين هذا وهذا، عنده أرقام الآلاف متساوية، نقارن رقم المئات، هنا 3 وهنا 3، إذا متساويين. ننتقل إلى رقم العشرات، هنا 2 وهنا 1 أصغر من 2. حنا نبحث على أكبر عدد. إذا أكبر عدد هنا هو 4321. نحسب فرق العددين المحصل عليهما عموديا. إذا سنحسب الفرق ديال أكبر عدد ناقص أصغر عدد. 4321 ناقص 1234. 1 ناقص 4 لا يمكن. 11 ناقص 4 تساوي 7. أرد السلف. 2 ناقص 4 لا يمكن. 13 ناقص 4 تساوي 8. أرد السلف. 3 ناقص 3 صفر، و4 ناقص 1 3. إذا 3087. مجموع العددين المحصل عليهما. إذا مجموع 4321 زائد 1234. 1 زائد 4 تساوي 5. 2 زائد 3 تساوي 5 هنا. 2 زائد 3 5 وهنا 5. إذا سنحصل، كان عندي خطأ، هذا المكان خصو يكون 5. إذا سنحصل على 5555. تمرين رقم 2 أو الحصة الثانية. أطبق التمرين الأول. أجرى أحمد حساب فرق أصغر عدد مكون من 4 أرقام وأكبر عدد مكون من 3 أرقام. كم وجد؟ أصغر عدد مكون من 4 الأرقام هو 1000، وأكبر عدد مكون من 3 أرقام هو 999. إذن سيقوم بطرح 1000 ناقص 999، سيحصل على 1. قامت فاطمة بحساب مجموع أصغر عدد من 4 أرقام. أصغر عدد من 4 أرقام هو 1000، وأكبر عدد من 3 أرقام هو 999. إذا فوجدت. إذا ستقوم بحساب 1000 زائد 999، ستحصل على 1999. بالنسبة لتمرين رقم 3. أحسب ثم ألون البطاقة المناسبة. إذا 1 زائد 999 تساوي 1000 زائد 0 1000. سنلون البطاقة التي تحمل الرقم 1000.
واحد في 999 أي عدد ضربناه في واحد كيبقى نفسه. إذا البطاقة التي سنقوم بتلوينها هي 999. ثم العملية الطرح 1000 ناقص 1 تعطيني 999. التمرين رقم 4. Je calcule sans effectuer l'opération. أحسب بدون إنجاز العملية. إذا سنقوم بحساب 3 زائد 5 8 ونضيف 3 الأصفار. بسيطة. أو 0 زائد 0 0 0 زائد 0 0 0 زائد 0 0 5 زائد 8 زائد 3 تساوي 8. إذا 5000 زائد 3000 تساوي 8000. 9000 ناقص 2000 تساوي 7000. 410 في 4 في 0 تساوي 0 أضعها هنا. 4 في 1 تساوي 4 أضعها في مكان في رقم العشرات. 4 في 4 16. إذا 4 في 410 تساوي 1640. أنا أثبت تعلماتي والمعجم.